إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله العظيم الجليل من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن معلمنا وحبيبنا وقدوتنا وسيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وحياكم الله وبارك الله في أوقاتكم، وهنيئا لنا جميعا هذا المجلس، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يكتب الأجر للجميع، وأن يجعل هذا المجلس مجلسا مباركا، إنه على كل شيء قدير. أيها الأحبة، لا أعلم كيف أقحمت ووقفت أمامكم، لكنني أقول هذه الدعوة وهذه بركاتها، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. والمسلم الموفق لا يندم على عمل الخير، وأسأل الله يجعلنا جميعا وإياكم من الموفقين، إنه على كل شيء قدير. شرح لي البعض وقال من يحضر شباب، وأنا أحب الشباب، لأن الشباب كل منا مر عليه، والشباب هم عدة المستقبل، والشباب هو الحيوية وهو النشاط، شيبة كبير في السن، وعاش في أيامه الأولى شبابا قويا، وهو من جماعة معروفين. كان إذا حملوا المعدل وأطلعوا من تهامه يجعلون في جهة وبقية الجماعة في جهة من قوته ونشاطه. تقدم به العمر، وصل إلى 80، وكنا نزوره قال يا أولادي استخدموا هذا الشباب، شوفوني أمامكم عبرة. من طال به العمر لابد والله يا أخوان أن يلحق إلى الشيخوخة والكبر، ولا بد بعد هذا كله من الموت. فلاحظت أن هنا جمع إن شاء الله من الشباب ومن الكبار ومن أهل الخير، أسأل الله يجعلنا وإياكم من أهل الخير. وسأقتضب حديثي إلى أبعد درجة، رغبة في أن أترك المجال لغيري ممن هو أفضل مني، ولكنني ينبغي أو أبلغ أن نبدأ هذا اللقاء بسؤال أسألك كل شخص، كبير صغير ذكر أنثى، سؤال. هذا السؤال يمكن يدور في خارج حتى الكافر، لكن جوابه لدى المؤمن ولدى المسلم معروف. السؤال: لماذا خلقنا الله سبحانه وتعالى؟ سؤال للشاب للكبير للصغير، لماذا؟ لو سألنا واحد من الكفار قال خلقنا الله من أجل أن نبني بيت وأتزوج وأتمتع بالحياة. الجواب في هذا الدين يا أخوان عظيم ومعروف لدى الجميع. اسأل الصغير تقول لماذا خلقك الله؟ يقول لعبادته. إذا ينبغي لنا يا أخوان حتى نحقق السعادة في هذه الحياة أن نعرف الهدف. ما هو من أجل والله دنيا أو من أجل زواج أو من أجل جاه أو من أجل منصب أو من أجل أمور عرضية، هذه كلها تنتهي، لكن من أجل عبادة الله، وهذه حكمة الله سبحانه وتعالى. خلق السماوات والأرض من أجل هذا الهدف، ضرب الجنة والنار وجعلها سبحانه وتعالى، هيأ الجنة للمتقين، نسأل الله يجعلنا وإياكم المتقين، والنار لأعداء الدين، نعوذ بالله من أعداء الدين. لماذا؟ من أجل هذا الهدف. شرع الجهاد من أجل هذا الهدف. إذا هذا الهدف عظيم، أرسلت الرسل كل الرسل من أجل تحقيق هذا الهدف. وما خلقت الجن والإنس إلا شباب إلا يأكلون يشربون يعبدون. ما معنى يعبدون؟ أنا أسأل الشباب إيش معنى يعبدون؟ يلا يا شباب وأعطيهم جائزة. ما معنى يعبدون؟ أن يسمع. ما معنى يعبدون؟ لا، في كلمة أشمل.
يوحدون، يعبدون، يوحدون، يفردون الله سبحانه وتعالى بالعبادة. طيب ما هي العبادة؟ من يعرف العبادة؟ بيض الله وجهك، اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأفعال الظاهرة والباطنة. العبادة تجمع كل شيء سواء كانت قولية أو فعلية. والموفق يجني عبادات كثيرة في يومه وليلة. يا أخوان كثير يقول أنا بلتزم، والنبي بيض الله وجهك، لكن ما عاد يبتسم الواحد قال إنه ملتزم ويشوفه كذي مرة واحدة هو ما يفهم. لا يا أخي، ليس هذا من هدي الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. يقول الصحابي الجليل جرير بن عبد الله البجلي: ما حجبني النبي صلى الله عليه وسلم منذ أسلمت وما رآني إلا مبتسما. تفتح صنتي أخي بتموت. ويقول أنس بن مالك: انظروا إلى أداب الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم إلا مبتسما. ابتسامتك في وجه أخيك صدقة. بعض الناس حتى قد يكون طيب مع الناس برا، لكن إذا دخل البيت صيح على عواله: يا ولد وين العيش؟ وين لك الفجر؟ الرسول صلى الله عليه وسلم إذا أتى أكل. قال: إذا صلى صلاة الفجر وجلس بعد صلاة الفجر، وإذا لم يجد أكلا نوى الصيام صلى الله عليه وسلم، ولم يعد طعام. عند الحين الملح قليل، زودوا السكر، والله إذا غدا اليوم وهو مزيد. ايش رايكم؟ صح؟ ويمكن حكم شافعي. ما عاد النبي صلى الله عليه وسلم طعاما، وما جلس بين أصحابه إلا مبتسم. وقال ابن عبيد الله: أنوى قتل النبي صلى الله عليه وسلم وابتسم في وجهه، عدوه وابتسم في وجهه. اللهم صل وسلم. إذا يا أخواني الدين، ما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون يوحدون. والعبادة اسم جامع حتى بالابتسامة عبادة. يعني بمعنى هذه الابتسامة التي ترسمها لله سبحانه وتعالى في وجه أخيك، بها بإذن الله حسنات. يجني المسلم الموفق حسنات في يومه وليلته بأخلاقه الطيبة، بتعامله الحسن. بعض الناس صلاة استقامة ما شاء الله تبارك الله، لكن مع الناس شيطان رجيم. نعوذ بالله يا أخوان. هذا سماه الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم مفلسا. يجلس الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم مع الصحابة ويسألهم سؤال، وكان من نهجه صلى الله عليه وسلم حتى يشوف الناس أن يسأل بسؤال استفهام. قال: أتدرون من المفلس؟ قال الصحابة: المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. قال: المفلس من أمة من يأتي بصلاة وصيام وزكاة وصدقة، ثم يأتي وقد سب هذا وشتم هذا وسفك دم هذا وأخذ مال هذا. قال صلى الله عليه وسلم: فيأخذ هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن لم يقضى ما عليه أخذ من سيئاتهم وطرحت على سيئاته ثم ألقي في النار. إذن العبرة بماذا يا أخوان؟ العبرة بالمعاملة، العبرة بالعمل، العبرة بالفعل. الأقوال كثيرة، نسمع أقوال رنانة ولها والله من يشجعها، لكن والله ثم والله إن ما يعلم ما في القلوب إلا من والله ما يعلم إلا الله، والله ما يعلم إلا الله. ونسأل الله بمنه وفضله وكرمه أن يصلح فساد قلوب المسلمين، وأن يؤلف بينها، وأن يجعلها أمة واحدة في مشارق الأرض ومغاربها. أعود وأقول يا أخوان: ينبغي لنا أيها الشباب، أيها الآباء، أيها الأخوة، أيها النساء، أيها من يستمع هذا الكلام، أن نحقق الهدف عظيم، والهدف بسيط لمن وفقه الله سبحانه وتعالى من وجودنا، نحقق الهدف من وجودنا في هذه الحياة، وهو عبادة الله سبحانه وتعالى. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. إذا حقق الإنسان هذا الهدف واجتهد ووحد الله سبحانه وتعالى
وعبد الله عبادة صادقة، والعبادة لها ركنان أساسيان. الركن الأول الإخلاص، صلى الله يرزقنا جميعا الإخلاص في القول والعمل. لو اختل هذا الركن بطل العمل كله. والركن الثاني المتابعة، مواظبة الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم في أقواله وأفعاله وتقريره. وهذا الأمر وهو المتابعة والمواظبة يعني ظل فيه من ظل كثيرة وطوائف كثيرة. اقرأوا أول سورة الغاشية، هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة. وش نهايتها؟ تصلى نارا حامية. لماذا؟ لأنها عبدت الله على ضلال. هذه العبادة لم تكن موافقة لهدي الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، فكانت هذه نتيجتها. وجعلنا منهم أئمة يدعون إلى النار، عمائم مشدة وأمورهم يدعون إلى النار، صلى الله عليه وسلم. ولذا كان الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم كان من دعائه: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. تقول عائشة رضي الله عنها: يا رسول الله تكثر من هذا الدعاء. قال: إن قلوب العباد بين أصبعين من أصابع الرحمن يقلبها كيف يشاء. ما أحرانا أن نكثر من هذا الدعوة، بالذات يا أخوان في هذا الزمن، زمن المغريات، زمن الشهوات، زمن الفتن، زمن الفضائيات، زمن الإنترنت الخادع الكاذب، زمن النفاق، زمن أنا لا أهول الأمور لكن هذا واقعنا، هذا واقعنا يا أخوان. والله إن شكا أحد الدعاء ثم بكى وقال: والله العظيم أنهم سرقوني سرق في الإنترنت. لا إله إلا الله. هل هذا داء المسلمين؟ هل هذه عادة الإسلام؟ يا أخي افرض أن في أخيك شيئا، لماذا تلجأ إلى التشهير والسب؟ هل هذا يدير حق المصطفى صلى الله عليه وسلم؟ لا والله، لا والله. إذا رأيت في أخيك شيئا من أمور الدنيا أو من الأمور التي تعاب فيه فاذهب إليه وناصح. في حديث تميم الداري قال الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. قلنا: لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامته. أين نحن من هدي الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم؟ والله ثم والله لو تمسكنا بهدي الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم والله إن تدين الأمم كلها بهذا الدين. لكن بعضنا يخدم الثاني، وبعضنا يتكلم الثاني، وبعضنا يغتاب الثاني، وبعضنا يسب الثاني. لا إله إلا الله. إذا أعود أقول أيها الأحبة: ينبغي لنا أن نحقق الهدف وأن نجعل كل ما هو موجود في هذه الحياة وسيلة لتحقيق هذا الهدف. ونبدأ بهذا الجسم، نبدأ بأجسامنا وبأنفسكم أفلا تبصرون. نتفكر في هذا الجسم وما حبنا الله سبحانه وتعالى فيه من نعم وأجهزة عظيمة. والله نعمة البصر، لو قيل لأحدنا يعقل الدنيا كلها ببصره ما يرضى. وش يبغى الحياة بعد البصر؟ أو بسمعه أو بهذا اللسان أو بعقله. نحن نعيش نعم يا أخوان حبانا الله سبحانه وتعالى إياها في هذا الجسم، نسخرها ونجعلها وسائلا لعبادة الله سبحانه وتعالى. وينبغي لنا أن نجتهد يا أخوان، وبالذات الشباب على الشاب أن يحرص على تحقيق هذا الهدف في مرضى الله سبحانه وتعالى. بعض الناس يقول: يا أخي أنا أجلس مع بعض الشباب. قال: يا أخي أنا والله عندي برنامج، أنا عندي برنامج يومي، يعني اليوم أغلبه يعني نوم، والليل أرقد، الليل أسهر، واليوم كله نوم. إيش نسميه هذا؟ يسميه شايب من الجهة هذه، يقول هذول اللي هذا دابة مثل لمبة البردية، إذا منها غربت الشمس ولع، ولمنها شرقت طفي. مصيبة من الأمور يا أخوان. ليس هذا من هدي الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. إذا كنت تريد حياة سعيدة وحياة طيبة فنظم وقتك. هذا ابدأ بنفسك، تفكر في جسمك ونظم هذه الوقت.
نطمع على الأوقات الخمس. وانظر إلى هدي الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم في كتاب زاد المعاد، ماذا كان يعمل في ليله وفي يومه مع الصلوات مع أصحابه مع زوجاته مع جيرانه. والله لو تقيدنا بما كان يعمله الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم شيبا وشبانا لنلنا السعادة بأيسر شيء، ننالها بإذن الله سبحانه وتعالى بأبسط شيء، وهي سهلة. صلى الله يجعلنا وإياكم من السعادة. كل الناس يبحثون عن السعادة لكن ضل الطريق، لخبطت الأمور. فيا أيها الأحبة، أنا لا أطيل عليكم والزمن محدد، بقي زمن بسيط، ولكنني أعود وأقول في هذا الكلام المقتضب، أقول ينبغي لنا جميعا أيها الأحبة أن نحرص حرصا شديدا على أنفسنا ثم على من نعول. كلكم راع وكل راع مسؤول عن رعيته، وكلكم مسؤول عن رعيته. فينبغي لنا أن نبدأ بأنفسنا. كل منا مسؤول عن سمعه وعن بصره وعن لسانه وعن يديه وعن أكله وعن شربه وعن كل أموره، حل عن كلام حتى ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤول. ينبغي لنا أيها الأحبة أن نحرص ولا ننغر لأحد، نبتدي بالحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم ونهتم في هذه الأمور. نبدأ بأنفسنا، نصلح هذه الأنفس، ثم ننظم أوقاتنا على هدي الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم وتنظيمها على هذه الصلوات الخمس. نبدأ يا أخوان بصلاة الفجر. يبدأ المسلم بصلاة الفجر. إذا صلى المسلم الفجر في جماعة فهو في ذمة الله حتى يمسك. يوم مبارك. ثم كان من هديه صلى الله عليه وسلم أن يجلس في مصلاه. من منا يجلس بعد صلاة الفجر؟ نادر، حتى ترتفع الشمس بدرهم. يقرأ القرآن صلى الله عليه وسلم ويذكر الله، يأتي بأذكار الصباح والصباح ويذكر الله سبحانه وتعالى. فإذا ارتفعت الشمس بدرهم صلى، كان النبي صلى الله عليه وسلم كما ورد في زاد المعاد يصلي 4 ركعات. وفي الحديث هذا له مكافأة، قال فكأنما أتى بحجة بعمرة تامة ونفس مكافأة. ثم عند المسلم ربما عند عمل يذهب إلى جامعته، يذهب إلى عمله. الإنسان في العمل في عبادة، أنت عملك بخير إذا كنت تنوي بهذا العمل طاعته وتتقوى على طاعة الله سبحانه وتعالى. ثم لا يفوت المسلم ركعتي الضحى، يصبح على كل مسلم، على كل سلامة منكم صدقة تغني عن 360 مفصل في أجسامنا. ركعتي الضحى يصلي من 2 إلى 8 ركعات. وأفضل الصلاة إذا اشتد الانفصام قبل الظهر نص ساعة، قبل الظهر بساعة يصلي يا أخوان. إن كان في عمل، إن كان في بيت، إن كان في يوم عطلة، المهم يخصص حتى إن كان في عمل عنده مصلى يخصص مصلى ويصلي. والله سهلة يا أخوان. ثم يؤذن لصلاة الظهر، فيصلي المسلم يتابع المؤذن إلا في حي على الصلاة وحي على الفلاح، يقول لا حول ولا قوة إلا بالله. ثم قال إذا قال لا إله إلا الله قال لا إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة كما ورد من هذه الأفكار. ثم يصلي السنة الراتبة في حديث حبيبة رملة بنت أبي سفيان. هذه بشرى لنا كلنا والله يا أخوان. قال النبي صلى الله عليه وسلم من صلى 12 ركعة في يومه وليلته تطوعا لله بنى الله له بهن بيتا في الجنة. صلى الله يجعلنا وإياكم من الجنة. خاصة من بصور الجنة ما يمكن من بصور الدنيا دي فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. صلى الله يجعلنا وإياكم من الجنة. صلاة الظهر فيها نص العدد، 4 قبل صلاة الظهر وركعتين بعد صلاة الظهر. هذه سنة الراتبة.
ثم يأتي بعد الظهر، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يقيم قبل صلاة الظهر ينام قيلولة، وبعد صلاة الظهر حسب مجال الإنسان ربما عنده عمل يتغدى ينام، تأتي صلاة العصر. في حديث ابن عمر يؤذن قال صلى الله عليه وسلم رحم الله امرئ صلى قبل العصر 4، وهذه ليست من السنة الراتبة، ورحمة الله عظيمة عندما يدعو النبي صلى الله عليه وسلم بمن يصلي قبل العصر ل4 ركعات بالرحمة، نسأل الله يرحمنا ورحمة الله على كل شيء. ثم يأتي بعد صلاة العصر يجلس مع أهله مع أقاربه، يذهب إلى مكتبته يتناول كتاب. انتبهوا من المنام بعد الفجر وبعد صلاة العشر، هو هلاك للجسم وهلاك للعقل ولربما للدين. أو يقضي أشغال، ربما عندها أعمال في شركة في مؤسسة في مزرعة، تزرع يا فتاة والله العظيم إنها منها شريفة، من اللي عادة من يزرع باليوم؟ زرعان وتعبه ما عاد يشتغل. يريد كل منا يكون أمير، كل منا عقاد وقدرة، هذا كل الآية من حكمة الله سبحانه وتعالى يتوزع العمل. ولربما يكون أجر الفلاح المزارع الذي يعبد الله على حق أفضل من عابد في مسجد جالس فيه بدون أي عمل، كما ورد عن الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. يقضي هذا الوقت في عبادة، ومع كل هذه الأوقات لا تلهوا من ذكر الله، الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. نسأل الله يجعلنا وإياكم من الشاكرين الذاكرين. نسأل الله. يؤذن لصلاة المغرب ووقتها كما تعلمون بسيط، إن كان تمكن من ركعتين هذه تحية المسجد، ثم السنة الراتبة بعد صلاة المغرب ركعتين من السنة الراتبة، كما ورد في ذلك المعاد بأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يترك حتى ركعتين بعد صلاة المغرب في حدث أو سفر. ومن صلاة المغرب إلى صلاة العشاء كره النبي صلى الله عليه وسلم النوم قبل صلاة العشاء والحديث بعده. أول وحتى العهد الماضي حتى الحكمة فيه ما كان يجي الوقت في واحد صاحي، لأنهم كانوا أمة كارهة يعملون. هم اليوم أمة مستهلكة ناكل ويبكى ناكل ونادر من ينفع. صلى الله يجعلنا وإياكم. كانوا يعملون أكلهم من الله ثم من هذه المزارع، لبنهم من غنمهم وبقرهم، لحمهم من ماشيتهم، ما يأخذون في هذه المنطقة من خارج إلا يبدأ القهوة أو الثوب بالثياب. فكانوا ينامون لأنهم كانوا يتعبون. ثم يصلي صلاة العشاء ويأتي بعدها بركعتين السنة الراتبة وينام بعد صلاة العشاء، وهذا هو الأفضل. ثم لا يفوت الوقت قيام الليل. نسأل الله يجعلنا وإياكم من أهل قيام الليل. قيام الليل كان الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم يقوم الليل حتى تفطرت قدماه. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. وقيام الليل هو دأب الصالحين قبلنا، مكفرة للسيئات، مطردة للداء عن الجسد. يجتهد المسلم يا أيها الأحبة بقدر الإمكان فيتصل بربه. في الثلث الأخير ينزل المولى جل جلاله إلى السماء الدنيا نزولا يليق بجلاله جل في علاه. هل من سائل فأعطيه؟ هل من مستغفر فأغفر له؟ هل من تائب فأتوب عليه؟ كيف شبابنا وكيف وضعنا في هذا الوقت إلا من رحم الله. كثير من الناس تجدهم يتتبعون الناس ويؤذون الناس في الشوارع وفي الحارات وفي الأسواق في وقت عظيم، وقت إجابة الدعوة. فما أحرانا أيها الأحبة أن نلجأ إلى الله سبحانه وتعالى في هذا الوقت، وأن نخصص جزءا من ذلك الوقت الثمين للاتصال بربنا جل في علاه. يتصل المسلم يطلب ربه: اللهم وفقني في دراستي، اللهم نجحني يا ربي، اللهم ارزقني بالوالدين، اللهم اني اسالك ان تعافيني في ديني ودنياي، اللهم حسن خلقي، اللهم اجعلني مفتاحا للخير مغلاقا للشر. يا اخوان، كان الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم في قيام الليل قبل ان يبدا
يقرأ بالآيات الأخيرة من سورة آل عمران: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. ثم يدعو: اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. خاصة يا أخوان وقت الفتن، نحن الآن في وقت فتن، والله يا من دعا بهذا الدعاء أن يهديه الله للحق بإذنه سبحانه وتعالى. يدعو بهذا الدعاء ويصلي يا أخوان. وكانت صلاة النبي صلى الله عليه وسلم مثنى مثنى، ركعتين ركعتين. وكان الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم يطيل القراءة، قرأ بركعة واحدة بسورة البقرة وسورة آل عمران وسورة النساء. بل إنه صلى الله عليه وسلم قام ليلة بكاملها بآية واحدة: إن تعذبهم فإنهم عبادك. ويبكي صلى الله عليه وسلم: إن تعذبهم، نكرر هذه الآية صلى الله عليه وسلم: فإنهم عبادك. فإذا أدركه الوقت فيوتر، كما ذكرت أو قالت عائشة: ما زاد النبي صلى الله عليه وسلم على 11 ركعة وما أجملها. نبدأ بركعتين، نبدأ بركعتين ونتذوق طعم هذه العبادة. نسأل الله يجعلنا جميعا منها قيام الليل. ثم اكثر من الدعاء والجأ إلى الله سبحانه وتعالى في هذه الصلاة. وادع لأخوانك المسلمين، ما تدعو للمسلمين إلا ويجيبك ملك يقول: ولك مثله ولك مثله. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. لا إله. كم يحصل لك من حسنات. ثم يؤذن أذان الفجر، وعلى هذا المنوال يردد أيها الشباب أيها الأخوة المسلم وقته على نهج الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. فأعود أيها الأحبة وأقول لأنه ينبغي لنا أيها الأحبة في هذا الزمن وفي كل زمن ينبغي للمسلم أن يحقق الهدف. وهذا أمر مهم جدا، يعرف أن الله سبحانه وتعالى ما خلقه إلا للعبادة، ثم يأتي بالعبادة على هدي الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. وهناك وسائل كثيرة جدا في هذا الزمن لربما تكون سلبياتها كثيرة، كالفضائيات والإنترنت والجوالات وأشياء، لكن ينبغي المسلم أن يحرص منها. كن حريص من هذه الوسائل واستعملها بطاعة الله سبحانه وتعالى. استعمل هذه الوسائل بطاعة الله سبحانه وتعالى. ووصية للشباب: أي شاب عنده أم وأب والله ثم والله أن بين يديه خير عظيم. الله الله لك بابان مفتوحان إلى الجنة: بر أباك، بر أمك، سلم على الرجول أمك. الجنة تحتاج دعم الأمهات. دعت أمك أو دعاك أبوك: يا محمد يا زبال أعطني من عيوني. هذا الواجب يا أخي. والله ثم والله أن على حد علمي ما أعلم إنسان بر والديه إلا وفق في الدنيا والآخرة. والله ما في أحد عق والديه إلا ولحقته التعاسة في كل شيء أبدا. انظر في مجتمعك، في أقاربك، في جيرانك، في جماعتك، في كل مكان. إذن الله طاعة الوالدين. ومن مات والديه فنسأل الله يرزقنا ذكرهم أحياء وأمواتا، فلا ننساهم من الدعاء. نسأل الله يرحم أموات المسلمين، الله يرحم والدينا والدينا ولمن له حق علينا إنه على كل شيء قدير. ينبغي لنا أن ندعو له. ولذا يا أخوان يعني نحن نعيش الآن بعض الشباب أصبح يعني فتنة لوالده أو أصبح عدوا لوالده. لماذا هذا الأمر؟ ما هي الأسباب؟ أسباب كبيرة، ربما حتى من الوالدين. يعني الوالدين ما يخلون من المسؤولية. لكن أيها الشاب الله بطاعة الوالدين، الله بطاعة الله، لأن المولى جل جلاله قرن طاعتهما بطاعته: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. يعني عبادة متصلة بعبادة الله سبحانه وتعالى.
فينبغي لنا أيها الأحبة أن نحرص حرصا شديدا على ما يسعدنا في الدنيا والآخرة، وأسأل الله يكتب السعادة للجميع. السلام عليكم، وأن يوفقنا وإياكم لكل خير، فالإنسان يستخدم هذا الزمن وهذا الوقت وهذه النعم. وأنا لا أطيل، ربما هناك برنامج، وأنا يمكن الليلة جيت على مثل الشهري. أعطيكم حاجة، الشهري جاء ضيف وهو ما يبغى الضيف، راح ياخذ تيس، يقول التيس قال مش والله أنك مغصوب وأنا مغصوب، فأخاف الليلة أني مغصوب ولا اللي يخلي إنهم مغصوبين. ولكن يا أخوان، اللي يهمنا يا أخوان أن نخلص العمل لله، هذه واحدة. الأمر الآخر أن نرتب أوقاتنا ونبدأ بأنفسنا. الأمر الثالث أن نبتعد عن سوء الظن وعن الغيبة والنميمة والحسد والبغضاء والرياء والسمعة والأمور، هذه كلها أمراض المجتمع. الأمر اللي بعده أن نصون ألسنتنا عن أعراض بعضنا، نشكو أمر الله سبحانه وتعالى، وهذه مصيبة وقع فيها كثير من الناس. نصون أنفسنا عن الوقوع في أعراض المسلمين. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: لعن الله من ضار مسلما أو مكره. لعن الله من ضار مسلما أو مكره. ومن لعنه الله ولعنه رسوله صلى الله عليه وسلم والله ما في خير. فينبغي لنا أيها الأحبة أن نجتهد ونحرص. وأختم هذا الحديث بقصة وإن كانت من الإسرائيليات، لكن أختم بها الحديث. عل الله يضحك منها منكم من يضحك، ويتعجب من يتعجب من هذه القصة، ويعتبر من يعتبر. وهذه القصة أوردها ابن كثير، وردت في الكتب. عيسى بن مريم عليه السلام نبي، والأنبياء كلهم ما أرسلوا إلا من أجل عبادة الله، كل الأنبياء. فكان في أسفار، وكان له صاحب. بعض الناس يا أخوان تلخبطت عندها الأمور، فإذا تلخبطت الأمور يرى الباطل حق والحق باطل، وهذه مصيبة من أكبر المصائب. وخاصة إذا كان هناك هوى، شيء من حظوظ الدنيا ومن أمور الدنيا، فالأمور كلها تصبح والعياذ بالله في أمور غير طيبة. فكان معه صاحب وكانوا في سفر، فاحتاج الطعام، أرسل صاحبه يأتي بالطعام. وكان عيسى بن مريم يصلي، فأتى ب3 أرغفة. كم جاب؟ 3 أرغفة. عيسى بن مريم أطال الصلاة، فأكل صاحبه رغيفا. كم بقي 2. أنتهى من صلاة عيسى بن مريم عليه السلام بلاحظها أنها 3. قال له: أين الرغيف الثالث؟ قال: ما هي إلا 2. بعض الناس والله حتى والشمس شاقة يقول له ما هي شمس، ويضلل على الناس ويلبس على الناس. وقد يأتي بآيات افتح على بعض الفضائيات من أصحاب الفرق الضالة، والله صحيح تسمع قال الله وقال رسول الله. يا أخواني أخشى على الناس اللي ما عندهم فقه واللي ما يعرف شيء في أمور دين، أنا يمر فيه. وجعلنا منهم أئمة يدعون إلى النار، صلى الله عليه وسلم. قال: ما هي إلا 2. ثم مضى وجاع، وإذا في ضبط، فدعا الله عيسى بن مريم بقدرته، فأتى لهم أفضل الضبط إلى عند عيسى بن مريم عليه السلام وصاحبه، فذبح الضبط وأكل منه وشبع. قال: بالذي أراك هذه الآية، من الذي أكل الرغيف الثالث؟ وعيسى بن مريم له هدف، قال: ما هي إلا 2. كثير من الناس الآن سبحانه يلبس الحقائق، نسأل الله السلامة، يلبس، لكن والله لا الجزاء في الآخرة إذا ما نأل في الدنيا. والله لا ينغر الإنسان بأمور الدنيا وزخرفها وما يحصل فيها، سيحاسب على كل ما عمل، إن خيرا بخير، وسأل الله يجعلنا وإياكم من الخير، وإن شر بشر. فمضى عيسى بن مريم هو صاحبه، ثم جاء على نهر حاجز، فدعا الله أن يجعله يبس، وإذا به يبس عبر النهر. قال: بالذي أراك هذه الآية، من الذي أكل الرغيف الثالث؟ قال: ما هي إلا 2. خلاص استحوذ عليه الشيء.
وهذا داء أهل الدنيا وأهل الأهواء والأغراض. فمضى عيسى بن مريم، وكان من المعجزات التي أعطاها الله إياه أنه يحيي الموتى. فأتى على قرية فوجد قبر، فقال بأمر الله تحيا. فقام ذلك الرجل سأل من أنت؟ قال أنا فلان، عشت 1000 سنة وتزوجت 1000 بكر وفعلت وهذه نهايتي. لو عاش الإنسان ما عاش أبد من الموت. ثم دعا الله ورجع مثل ما كان. قال بالذي أراك هذه الآية من الذي أكل الرغيف الثالث؟ قال ما هي إلا 2، ما فيه. خلاص الآن يعطيه عليه هواه. مر ب3 أكوام من الرمل، فدعا الله عيسى بن مريم أن يجعل هذا هباء. 3 أكوام أصبحت ذهب. قال يا أخي أو يا رفيقي هذا لي وهذا لك وهذا للذي أكل الرغيف الثالث. قال أنا الذي أكلت الرغيف الثالث. بعض الناس ما عندها إلا ميزان الدنيا وميزان الهوى، خلاص ما انتهت القصة. لا تبدأ القصة. قال تدري أنا ما خلقت في هذا كل هذا الثلاثة واحد ذهب. وين ذهب؟ خلاص كأنه ملك الدنيا. بعض الناس إذا أقبلت عليه الدنيا يفرح. إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. لا تفرح، إن أقبلت لا تفرح، وإن أدبرت لا تغتم. هي الدنيا خداعة خوانة غرارة. تركه وأتى 3 نصوص. أتى 3 نصوص. وجدوا صاحب عيسى عليه السلام وذهب. جلسوا معهم هذا القبيل، قالوا ذهب ما من خبيث، قتلوه. طيب لو مع الواحد جبال من ذهب يحتاجون أكل، يحتاجون أكل. قالوا نريد أكل. أرسلوا أحد إلى السوق، وبينما هو ذاهب أتى الشيطان إبليس اللي يجري منه مجرى الدم ويجعلنا نتنافس نتسابق نتباغض نتشاتم والعياذ بالله. فقام يوسوس، قال خلاص تأخذ ال3 أحسن طريقة تروح السوق وكل لين تشبع وخذ لهم طعام ودس فيه السم وتأخذ 3 أكواب الذهب. وين؟ شيل أتجمع في الأرض. قال هذه ما في مثلا، يلا أنت منه ورجع لهم. قال طيب خويكم ايش اسمه هذا يأخذ منكم ثلث الذهب. ليه ما تشوفون طريقة؟ لو ذبحتوه قسمتوا بينكم ال3 يصير كل واحد كوم ونص. قال هو أحسن. أقبل عليهم دوروا بدهم يذبحونه. تأخرت علينا شافوا لهم أنت أخرت إيش فيك مدري إيش. ذبحوه ثم أكلوا الأكل وفيه السم والسابع مات. كم صار عندنا الذهب؟ كم صار؟ كم صار الميتين؟ 4. رفيق عيسى عليه السلام وال3 النصوص. ويمر عليهم عيسى عليه السلام قال هذا وقع الدنيا بأهلها. هذا وقع الدنيا بأهلها. فالدنيا غرارة. ينبغي لنا يا أيها الأحبة أن نحرص وأن نجتهد في هذا الزمن ونسعى إلى من يوثق صلتنا بالله سبحانه وتعالى. أسأل الله بمنه وفضله وكرمه أن يكتب هذا المجلس في ميزان حسنات الجميع، وأسأله جل جلاله أن يزيدنا العلم النافع، وأن يجعل عملنا خالصا لوجهه الكريم، وأن يديم علينا نعمه. يا أخوان انظروا ما يعاني بعض أخواننا. نسأل الله أن يرفع البأس عن إخواننا بالعيش. قل آمين. والله لو حنا نخشى شيء والله ما نجلس هني. لو حنا نخشى خوف من أي شيء، من زلزال، من شيء. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما أحد من بعده. الله سبحانه وتعالى هو الذي يمسك الأرض وهو القادر. كم حصل من رجل وبراكين نسمع يا أخوان أعداد عظيمة ونقرأ أخبار، ونسأل الله أن يرفع عنهم. نسأل الله أن يرفع عنهم. نسأل الله أن يرفع عن إخواننا في العيش وفي تلك الجهات
وأن يقر هذه الأرض، وأن يمتعنا بما نعيش فيه من أمن وأمان واستقرار، وأن يجعلنا هداة مهتدين، وأن يجعلنا جميعا من عباده المتقين. وآسف يمكن أضلت عليكم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.